السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا في افضل الاحوال ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا بكم مع فيديو جديد. غبرت ما حطيتش لكم فيديو نهار الثلاث، موالفه كنحط لكم فيديو نهار الاحد، واحد النهار الثلاث، واحد النهار الخميس. نهار الثلاث ما حطيتش لكم بحكم انني سافرت وكانت عندي الطيارة نهار الثلاث، ونهار الاثنين كنت شاده الطريق باذن الله. كنت نهار الاثنين بالليل سافرت لكازا، عاد نهار صبحت في كازا، ونهار ثلاث مع 2 النهار عاد شديت الطياره. كانت عندي الطيارة والحمد لله وصلت بخير وعلى خير لداري، ارتاحيت ووصلت في الصباح. دابا 2 ديال الليل. فصل راجلي الخدمه، جا للدار ارتاح شوية وخرجنا بجوج باش نتقداو داكشي اللي خاصنا، بحكم فاش مشيت انا لدارنا في المغرب راجلي بقى كيطيب، ما بقاش كيطيب، بقى كياكل غير من برا. دابا غنولي نطيب، داكشي علاش خرجنا انا وياه باش هكا نتقداو داكشي اللي غيخصني هكا في الدار. وانتم معنا غنتقداو هنايا الخضرة هانتوما. المهم هنا صافي راه خدينا داكشي اللي خاصنا ودزنا باش نخلصو. وصباح الخير الفنات. من بعد ما نعست ضربتها بواحد النعسه حتى 11 ديال الصباح. دابا فقت جمعت بلاصتي، ودابا غنعطر الفراش ديالي بهاد العطر هذا ديال مسك الطهارة، خاص بالفراش والمجالس والستائر، ريحته زوينة بزاف، واحد الريحة ريحه النقاوه، هو المعتمد عندي، هو باش كنعطر الفراش ديالي. وهنا حبيباتي دزت باش نفطر، غنفطر بهاد العسل هذا كنت خديته البارح، وهاد الجبن هذا صراحة زوين بزاف عجبني هذا ناضي كاع، عندهم اللبان وكاع الحليب والمشتقات ديالو كيكونوا زوينين بزاف صراحة، عندهم داكشي زوين. واتاي مغربي ما يخطانيش. بالنسبة للبراد والصينيه والكيسان كنا خديناهم انا وراجلي شحال هادي، جبناهم من المغرب. اتاي حتى هو كنجيبوه واحد الكمية كثيرة اللي تقدنا فيما كنمشيو للمغرب، حيت اتاي ديال هنا ما كيعجبناش. وهذا الخبز، هذا هو الخبز اللي عندهم هما نتوما، داك فاش كيعملوا الشاورما، وهذا هو اللي كياكلوا. باش غنفطر صراحة غنولي نعجن، حيت داك الخبز ما كيعجبش راجلي. وهنا حبيباتي غادي نشارك معكم التقديه اللي شريت البارح. شريت هادو تقريبا شريتهم بشي 12 ريال، رخاص حيت vraiment راه فيه شي 12 حبه كما بان لكم. شريت هذيك على حساب الكوزينة حيت كانت خاصاني. شريت هذا ديال المواعن، شريت هادو حتى هما كانوا خاصيني هكا في الكوزينة، شريتهم حيت غنحتاجهم. شريت هذا ديال المواعن باش نغسل به المواعن، وشريت هذا الصابون حتى هو ديال المواعن. شريت هنايا البنان كما كتشوفوا، خديت البنان، وخديت خديت حتى هذا، خديت البطاطا نتوما كما كتشوفوا. خديت البطاطا تقريبا هنايا شي كيلو. بصراحة ما كناكلوش الخضرة بزاف، بحكم اصلا راجلي كيتعشى غير في الدار، الفطور والغدا كيتغدى على برا. هذا خيزو، وهذاك اللي قبيلة الليمون، وهذا الدنجال. صراحة ما كناكلوش الدنجال من غير درت فيه الزلوك، ولكن كي كيعجبني نديرو مع الكسكسو، واخا ما كناكلوش غير يعطي ديك النسمه ديالو. وهنا حبيباتي هذه الثومه خديتها حتى هي، صراحة انا كنحماق على الثومه، ما يمكنش ليا نطيب شي حاجة بلا الثومه. هذه البصله البيضاء كتعجبني صراحة، انا البصله البيضاء كتجيني احسن من الحمراء، وهذيك زوينة بزاف كتعجبني البصله البيضاء. هذه مطيشه، خديتها حتى هي. وخديت الزيت، خديت هاد الكبيرة هذه باش تبقى عندي مده طويلة كتدي ليا صراحة. وهاد الملحة، وخديت هاد الغربال كما قلت لكم، داك الخبز ما كيعجبش راجلي فغنولي نعجن في الدار. غنشري الدقيق، خديتها على ود باش نبقى نغربل الدقيق. وشريت هاد العسل حتى هي، شريت هاد السكر، هاد السنيده سكر خشن، حيت غنحتاجو. صافي البنات هذه هي التقضيه ديالي. تقريبا هذه التقضيه ديالي، ونشارك معكم حتى هاد les pâtes هذه. تقريبا كنت واخداها ب3 ريال. بالنسبة للعمله، 1 ريال سعودي هي 2 دراهم ونص مغربيه. خديت هاد العدس حتى هو، خديته ب9 ريال، فيه تقريبا كيلو. نتوما كما كتشوفوا العدس زوين صراحه، انا كيعجبني وصحي، كيعجبني العدس. ما كتعجبنيش الصراحة اللوبيا وداك الشيء اكثر ما كيعجبني العدس. وهذه les pâtes حتى هي خديتها ب3 ريال. وخديت هذا الرز، الصراحة ما عقلتش بشحال خديته، ولكن حتى الرز عندهم زوين، خصوصا بسماتي. هذا ماشي بسماتي، كاين زوين صراحه، عندهم الرز زوين حيت اصلا هما كياكلوا الرز بزاف. هذا الفرماج كنت بغيت ناخذ الكبير ما لقيتوش، وصافي خديت جوج 16 قطعه. وهذه البنات التيد لقيتهم دايرين فيها solde، ما شاء الله راه كبيره، تقريبا راه فيها 5 كيلو كما كتشوفوا، ولقيتها دايرين فيهم solde. كانت كتباع ب40، دابا ولات ب31. قلت علاش لا، ملي فيها solde ناخذها فغتدي ليا.